إذا عندك كيس معكرونة روحي بسرعة اسلقيه وتعي لأعطيكي أطيب وصفة بالعالم. هلأ هون أنا عم أسلق المعكرونة، أخدت منها كبجاية من المرقة تبع السلق لأنه بدي إياها. هلأ بقلاية على جنب بحط شوية زيت نباتي ونزلت صدور دجاج، حطيت لهم ملح وفلفل وحركتهم شوي، وبعد ما استووا شلتهم على جنب. وبنفس المقلاية حطيت معلقة زبدة وحطيت فوق منها بصلة ناعمة وسنين مقطعين توم، حركتهم شوي قلبتهم ونزلت عليهم كمان شي 300 جرام من الفطر الفريش، وبقلبهم مع بعض، وضفت مرقة السلق تبع المعكرونة وضفت الدجاج وخليتهم يستووا كلهم مع بعض. وبعدها ضفت عليهم كريمة سائلة هي كريمة الطبخ، واستنيتها لغلت شوي وضفت لها رشة أوريجانو. وهلأ آخر شي رح أنزل المعكرونة المسلوقة. يا ريتكم فيكم تشموا الريحة اللي أنا شاممتها هلأ، تاخد العقل، بتجنن. هي أطيب وصفة بالعالم، كل ما أكون محتارة بالطبخ فوراً بطبخها، سهلة وما بتاخد وقت وبنفس الوقت ما في ألذ من هيك. شوفوا هلأ كيف هيك كل المكونات اختلطت مع بعضها وقدمتها.